السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. في الفيديو هذا باش نشوفوا حكاية الامبيدونس. باهي كي يظل عندنا ان ديبول دي بار اكزومبل ان بوبين ان كوندنساتور ان ريزيستور حكاية كيما هكا واضح. باهي ويكون باركوري بار ان كورون اي دي تي يكون سينيزويدال، معناها اي دي تي باش تكون ايكال اي ماكس سينيس اوميغا تي بلس في دي اي. واضح. دو تونسيون اي دي تي كيف حتى هي باش تكون سينيزويدال، دونك اي دي تي ايكال اي ماكس سينيس اوميغا تي بلس في دي اي. باهي الامبيدونس زد نتاع الديبول دي باش تكون ايكال لومبليتيد نتاع التونسيون اللي هي اي ماكس، دونك هذه لومبليتيد نتاع التونسيون على لومبليتيد نتاع الانتنسيتي دونك اللي هي اي ماكس. واضح. الامبيدونس زد نتاع الديبول دي دونك هي لومبليتيد نتاع التونسيون على لومبليتيد نتاع الانتنسيتي. واضح. باهي هني كيتي لومبليتيد نتاع التونسيون دونك اي ماكس باش تكون اون فولت، الانتنسيتي اي ماكس باش تكون اون امبير، لونيتي بتاع الزد دونك باش تكون اونو. واضح. دونك الحكايه سهله على الاخر، جيست لازمني نعرف لومبليتيد نتاع التونسيون ولومبليتيد نتاع الانتنسيتي. باهي نهبطوا لوطا ونشوفوا لي زامبيدونس اللي لازمنا نعرفوهم في السيركوي ار ال سي فورسي. باهي اول حاجه باش نشوفوا الامبيدونس، دان ديبول ار ال سي. الديبول ار ال سي دونك باش يكون باركوري بار ان كورون اي دي تي اللي هو ايكال اي ماكس سينيس اوميغا تي بلس في دي اي. التونسيون تاع السيركوي كامل دونك تاع الديبول كامل ار ال سي باش تكون ايكال التونسيون تاع الجينيراتور. واضح. دونك اللي هي اي دي تي ايكال اي ماكس سينيس اوميغا تي بلس في دي اي. كيما تفهمنا دونك الامبيدونس زد باش تكون ايكال لومبليتيد نتاع التونسيون اللي هي اي ماكس على لومبليتيد نتاع الانتنسيتي اللي هي اي ماكس. دونك ايكال، دونك هني كاتي عندي اي ماكس لومبليتيد نتاع الانتنسيتي دونك خرجناها المره اللي فاتت هي اي ماكس سي راسين دي ار بلس بيتي تير au carré plus L oméga moins 1 sur C oméga au carré. يعني كي نجم نعمل simplification دونك بالاي ماكس، دونك في الاخر الامبيدونس زد باش تكون ايكال راسين دي ار بلس بيتي تير او كاري بلس ال اوميغا moins 1 sur C اوميغا او كاري. واضح. دونك هذه الامبيدونس تاع الديبول ار ال سي. باهي نتعداو للامبيدونس تاع الكوندنساتور. دونك كالعاده الانتنسيتي اي دي تي باش تكون ايكال اي ماكس سينيس اوميغا تي بلس في دي اي. التونسيون تاع الكوندنساتور دونك اي سي دي تي باش تكون ايكال كي دي تي سير سي اللي هي ايكال ان سير سي بريميتيف نتاع الانتنسيتي. اوكي. باهي الحكايه هذه خرجناها في الفيديوهات اللي فاتوا. دونك ايكال اي ماكس سير سي اوميغا سينيس اوميغا تي بلس في دي اي 1 بي سر دي. واضح. دونك هني باش نعملوا الامبيدونس زد سي ايكال كالعاده دونك نشوف لومبليتيد نتاع التونسيون. هذه لومبليتيد نتاع التونسيون دونك هني عندي اي ماكس سير سي اوميغا على لومبليتيد نتاع الانتنسيتي اللي هي اي ماكس. هني نجم نعمل سامبليفيكاسيون بالاي ماكس. دونك في الاخر باش تطلع لي الامبيدونس نتاع الكوندنساتور زد سي ايكال 1 سير سي اوميغا. دونك هذه الاكسبرسيون تاع الامبيدونس نتاع الكوندنساتور. باهي نشوفوا تو الامبيدونس تاع الريزيستور.
دونك كالعادة هني كاتب بالنسبة للانتنسيتي اي دي تي باش تكون ايجال اي ماكس سينيس اوميغا تي بلس في دي اي. التنسيون اي ار دي تي ايجال ار فوا اي دي تي. دونك ايجال ار اي ماكس سينيس اوميغا تي بلس في دي اي. دونك لامبيدونس زد هني كاتي باش تكون ايجال كالعاده لامبليتيود نتاع التونسيون اللي هي ار اي ماكس. دونك كاتي عندي ار فوا اي ماكس على لامبليتيود نتاع الانتنسيتي اللي هي اي ماكس. اوكي دونك زد ار باش تكون ايجال ار. واضح؟ هذه الامبيدونس تاع ريزيستور. اخر حاجه دونك باش نشوفوا الامبيدونس نتاع البوبين. باهي هني كاتب باش نشوفوا كيفاش نخرجوا الامبيدونس نتاع البوبين من ريبريزونطاسيون دي فرينيل. باهي دونك هذه ريبريزونطاسيون دي فرينيل هني كاتي عندي الجران ار بلس بيتي تير اي ماكس. دونك هني كاتي في الفيكتور هذا عندي دي بارتي. بارتي تبع ريزيستور دونك اللي هي ار اي ماكس والبارتي الاخرى تبع البوبين. دونك هني كاتي عندي بيتي تير اي ماكس. واضح؟ دونك الفيكتور هذا تبع البوبين. البوبين ايش عندها اخر هني كاتي عندها ال اوميغا اي ماكس. دونك الفيكتور نتاع التونسيون نتاع البوبين باش يكون لا سوم نتاع الحكايه هذه بيتي تير اي ماكس مع ال اوميغا اي ماكس. دونك هذا الفيكتور نتاع التونسيون نتاع البوبين. واضح؟ دونك الفيكتور هذا باش يكون دي فالير اي بوبين ماكس اللي يمثل دونك التونسيون نتاع البوبين. اي بوبين ماكس هي لامبليتيود نتاع التونسيون نتاع البوبين. واضح؟ باهي اذا كان نابليكو هنيكاتي دونك في التريونجل هذا التيوريم دي بيثاغور. دونك ايش تعطينا التيوريم هنيكاتي؟ تعطينا الاي بوبين ماكس او كاري باش تكون ايجال لا سوم دي كاري دي دي زوتر كوتي. دونك هنيكاتي الار اي ماكس او كاري بليس ال اوميغا اي ماكس او كاري. واضح؟ هنا باش نخرجوا الامبيدونس نتاع البوبين من الحكايه هذه. دونك نهبطوا لوطا ونكملوا. دونك هنيكاتي عندنا الاي بوبين ماكس او كاري ايجال بيتي تير اي ماكس او كاري بليس ال اوميغا اي ماكس او كاري. اذا كان نخرج الاي ماكس اون فاكتور دونك اي ماكس كاري. دونك باش تقعد لي داخل بيتي تير او كاري بليس ال اوميغا او كاري. باهي اذا كان ابليك الراسين دونك باش يولي عندي اي بوبين ماكس ايجال اي ماكس والراسين تاع الحكايه هذه كلها. دونك راسين دي ار كاري بليس ال اوميغا او كاري. دونك لامبيدونس زد نتاع البوبين باش تكون ايجال لامبليتيود نتاع التونسيون نتاع البوبين اللي هي اي بوبين ماكس على لامبليتيود نتاع الانتنسيتي اي ماكس. دونك ايجال اي ماكس راسين دي ار كاري بليس ال اوميغا كاري سير اي ماكس. هني كذلك كالعاده نجم نعمل سامبليفيكاسيون بالاي ماكس. دونك في الاخر لامبيدونس نتاع البوبين باش تكون ايجال راسين دي ار كاري بليس ال اوميغا او كاري. واضح؟ دونك هذه الاكسبرسيون تاع لامبيدونس تاع البوبين. جيست هني كاتي يلزمني نعرف اللي اذا كان عندي دونك بوبين بيرمون اندكتيف معناها البيتيتير دونك ايجال زيرو. دونك لامبيدونس نتاع البوبين باش تكون ايجال ال اوميغا. اوكي دونك هذه حكايه الامبيدونس. ان شاء الله يكون كل شيء واضح. اذا كان عندكم اي كيستيون ولا حكايه تنجموا تخلوها في الكومنتير ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.